حتى गर्विदा करते हैं फूल रंगों और रानाइयों से, मिलते हैं गोहर सागर उनकी गहराइयों से। मेरी मुराद मेमारुल कुर्रा महताबुल कुर्रा फ़ज़ीलतुश शेख जनाब कारी अब्दुल बासित अल मंशावी हाफ़िज़हुल्लाहु तआला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल लिमनिल अर्ज़ु वमन फ़ीहा इन कुन्तुम तअलमून। सयक़ूलून लिल्लाहि क़ुल अफ़ला तज़क्करून। क़ुल मन रब्बुस समावाति सब'i व रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सयक़ूलून लिल्लाह। قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله. سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش
قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون قل فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله وما كان معه من إله ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى
سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة فتعالى عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون دفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
حتى إنها كلمة هو قائلها إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا
قال اخسئوا فيها قال اخسئوا فيها قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.